السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نديرو تيبي نيميرو 1 تاع لا بيولوجي سيلولير اللي هي لي مويان ديتيد دو لا سيلول. بون للامانه لو بي دي اف هذا سي الدوكيمون هذا هو تاع مدام حيدر. مدام حيدر هي بروف تقري في اليو ام بي بي في اليونيفرسيتي تاع بومرداس، اللي نشكرها كي عطات لي هذا لوكازيون خلاتني باش نخدم بلي دوكيمون تاعها. نقولها يعطيك الصحه. نبداو نبداو في تيبي. كاسكو سي لا بيولوجي سيلولير؟ لا بيولوجي سيلولير وشنو؟ لا بيولوجي سيلولير étudie les cellules et leurs organettes. بيولوجيا الخلية ولا علم الأحياء ولا تدرس الخلايا ومختلف عضياتها. Les processus vitaux qui s'y déroulent ainsi que les mécanismes permettant leur survie. واش معناتها les processus vitaux، العوامل الحيوية التي تجري، les mécanismes et les mécanismes permettant leur survie، والعوامل اللي تصرى والميكانيزمات اللي تضمن الحياة تاع الخلية وتاع العضيات تاع الخلية. لا ديسكريبسيون دي ميكروسكوب. نبداو بالميكروسكوب فوتونيك ولا ميكروسكوب اوبتيك، كيف المجهر الضوئي. La plupart des cellules sont trop petites pour être observées à l'œil nu. Le microscope optique permet d'obtenir des grossissements de l'ordre de 1000 à 1500 fois. واش معناتها؟ قالك بلي الخلايا صغار بزاف ما نقدروش نشوفوهم بالعين المجردة، دونك نستعملو هذا المجهر الضوئي. المجهر الضوئي خلينا باش نديرو تكبير تاع 1000 حتى 1500 مرة. فوالا. ودوك نشوفو من بعد نشوفو كيفاش يتحسب الغروسيسمون، التكبير. من بعد نشوفو كيفاش يتحسب ليشال دو تاي دي تيسيو. واش معناتها؟ نشوفو كل شغل مورسو هكذا ندرسوه ونشوفو النسيج تاعو. نبداو كي نشوفو الصباع هكذا، الصباع تاع اليدين فوا ان، تما هذا رانا نشوفوه فيه بلوي، رانا نشوفو فيه بالعين المجردة. غروسيسمون فوا 10. يبداو يبانو لنا التموجات هذوك تاع الصباعتين. من بعد فوا 100 نشوفو ان تيسيو. نشوفو تيسيو هو نسيج. نسيج وشنو؟ النسيج هو une بلاص هكذا il contient des cellules. شغل دي سيلول كيف نلقاوهم في بلاصة وحدة، هذاك نسيج. كيما نقولو النسيج تاع العضلة ولا النسيج تاع اليد ولا صديقو. كاين بزاف انسجة في الجسم تاع الانسان. وهذا ليبيديرم هو الجزء الخارجي تاع النسيج، ولو ديرم سي الجزء الداخلي. هذا الجزء الداخلي هذا ندو مورسو منه صغير. وين كاين لي سيلول هذوما؟ ندو مورسو صغير ونزيدو ندرسو هذا المورسو صغير ونزيدو في الغروسيسمون. هنا الغروسيسمون راه في فوا 100، حنا نزيدو نديرو غروسيسمون على هذا المورسو الصغير هذا. كي نديرو لو غروسيسمون يبانو لنا لي سيلول افوازين. ها راهي هنا سيلول، هاي ممبران بلازميك، هنا سيلول ممبران بلازميك، هنا سيلول وهنا سيلول. من بعد كي نزيدو ندو اون اورغانيت، وكل خطره كل مره نزيدو في الغروسيسمون ندو اورغانيت هكذا ندرسوها اللي هي الميتوكوندري. كي نحبو ندرسو اي حاجه
نزيدو في الكروسيسمون، نزيدو في التكبير، نشوفو ميتوكوندري. كي نزيدو نزومو من داخل الميتوكوندري، داخل لا ماتريس، هذه اسمها لا ماتريس. دونك يجي كاين ان كور فيه تقراو ميتوكوندري وحدها. كي تجو تزومو في لا ماتريس هذه الداخل، تلقاو بلي كاين لي ريبوسوم، كاين تلقاهم هكذا، تلقاهم لي ريبوسوم، تلقاهم اوناما، تلقاهم كوم سي شغل وحده قدام وحده، تلقاهم في سلسله واحده هكذا، كيما نقولو سلسله متعدده الريبوسومات هكذا. ريبوزوم ثاني عندكم كور ما نقراوه وحده، شغل كور وحده يحكي على لي ريبوزوم. و توجور كل مره انا نزيدو في الغروسيسمون، ها غروسيسمون تاع لي سيلول كان فوا 1000، بعد تاع ميتوكوندري فوا 1104، تاع لي بوزون موان تاع لي بوزون 1105. فوالا. Le microscope photonique comprend un statif pied qui assure la stabilité de l'appareil. المجهر الضوئي عنده ان ستاتيف، عنده بي جاي من التحت. كي نقولو بي معناتها رجل، تسمى باينه بلي حاجه جايه من التحت. كي اسيغ لا ستابيليتي، يضمن الاستقرار تاع المجهر. فوالا لو ستاتيف. un tube optique le long duquel existe un système de lentilles en verre qui comporte à ses extrémités un oculaire permettant de recueillir l'image et des objectifs servant à agrandir un certain nombre de fois la préparation. واش معناتها؟ كاين ان تيوب اوبتيك هكذا، شغل ان تيوب، شغل اسطوانه ضوئيه هكذا، فيها سيستم تاع المجاهر تاع العدسات، فيها نظام تاع العدسات من الفوق كامل، اللي كاين فيها لوكولار اللي نشوفو فيه من الفوق، اللي نديرو فيه عينينا ونوبسيرفيو لي شونتيون ونلاحظو به العينه. هذاك هو اللي يستقبل الصوره تاع العينه اللي رانا ندرسو بها. وهذيك ليماج تجيه من عند لي زوبجيكتيف، من عند المكبرات ولا العدسات، اللي هما اللي يكبرونا، هما البروميي ريسبونسابل على الغروسيسمون تاع لي شونتيون اللي رانا نقراو فيه، ولا على تاع لا بريباراسيون. هما المسؤول الاول على تكبير الصوره تاع لا بريباراسيون اللي رانا نقراو فيها، اللي رانا ندرسو فيها. Une platine porte-objet percée d'un trou et munie de pinces pour immobiliser la lame. واش معناتها؟ Une platine porte-objet comme si جاية هكذا كاري، يجي فوقها ليشونتيون، يجي فوقها بورت اوبجي بيرسي دان ترو. اولا فيها حفرة هكذا فيد، فيها ان ترو هكذا، شغل هي جايه كاري وفيها ان ترو مفتوحه في الوسط. وهذاك الترو يجوز فيه الضوء، باسكو لو ميكروسكوب فوتونيك فيه اون سورس تاع الضوء من التحت، فيه منبع ضوئي من التحت كي يطلع يجوز في هذاك الترو اللي كاين في البلاتين بورتوبجي، في هذيك لا بلاتين هكذا كاري اللي نحطو فوقها لي شونتيون. muni de pinces pour immobiliser la lame. واش معناتها؟ فيه دي بانس هكذا تاع حديد، جينيرالمون دي بانس تاع حديد باش نيموبيليزيو لا لام، باش نقدروا نحركوا لا لام. دي بانس هذوك ماشي فيكسي، شغل حنا نقدروا نتحكموا بهم باش نمشوا لا لام. وشنو هي الزجاجه، كاين لا لام، وكي نحطوا واش رانا حابين ندرسوا من الفوق تجي اون لامال، تجي صغيره على لا لام تجي شغل مستطيله، زجاجه مستطيله. فوالا. هذو لي بانس هما اللي يخلونا نتحكموا بلا لام. كي نبدلوا لها بلاصتها هكذا، ولا ما نلاحظوش مليح ما نوبسيرفيوش مليح في لوكولير، بلي بانس هذو نرفدوهم، ندنيو لا لام، نعاودو نفيكسو بيهم. فوالا. كاين اون سورس لومينوز
éclairant la préparation. منبع ضوئي اللي يضوي لنا لا بريباراسيون. فوالا. Une caractéristique importante du microscope est son pouvoir de résolution. معلومة ولا مهمة في المجهر والقدرة تاعو تاع التكبير. Il s'agit de la plus petite distance entre deux points. Le pouvoir de résolution des meilleurs microscopes avoisine le 0,2 micron. وش معناتها؟ قالك بلي بين قالك زعما لي ميكروسكوب يقدروا يشوفونا بين نقطة ونقطة يكون في بيناتهم 0,2 ميكرو. فوالا. تما لا ديستونس بين زوج نقطات ماكسيموم تكون صغيرة 0.2 ميكرو. تما باش نقدرون نوبسيرفيو بالميكروسكوب فوتونيك. وميكروسكوب الكترونيك بيان سور تكون صغيرة على 0,2 ميكرو، تكون صغيرة عليها. Le grossissement de l'oculaire multiplié par celui de l'objectif fournissent le grandissement ou le grossissement total de l'image par le microscope. واش معناتها؟ قالك باللي التكبير احنا باش نحسبو التكبير النهائي مقبل كي كنا نقولو التكبير يوصل بين 1000 و 1500 مرة. واش معناتها هذيك 1000 و 1500 مرة هي هنايا اللي راهي مكتوبة لا بويسونس، هي هذه لا بويسونس. كيفاش تحسب هذاك التكبير؟ لو غرونديسمون تاع لوبجيكتيف ولا الغروسيسمون تاع لوبجيكتيف، التكبير تاع لوبجيكتيف تاع العدسات هذوك الصغار، بس مكتوب في كل عدسة في شاك دون شاك ميكروسكوب فوتونيك كاين 4 اوبجيكتيف، كاين 4 عدسات مكبرة، كاين في 10 في 20 في 40 في 100 سا ديبون. ليسونسيال ماشي كامل كيف شغل جايين وحدة صغيرة على وحدة. الماكسيموم فوا 100. هذاك التكبير تاع العدسة هذه نضربوه في التكبير تاع لوكيولار ولا الاستطاعة تاع لوكيولار ولا القوة تاع لوكيولار. تاع لوكيولار هو اللي نشوفو منه، اللي نحطو فيه عينينا ونشوفو منه. تما كي نقولو ليماج هذه الي اوبسيرفي بار ان غروسيسمون دو 1500 فوا، عند التكبير 1500 مرة. احنا واش نفهمو؟ لوكيولار توجور 10 لا بويسونس تاعو 10. تما 1500 نقسموها على 10، كي نقسموها على 10 نلقاو شحال لو غرونديسمون تاع لوبجيكتيف. ولا العكس، دي فوا يعطيك غرونديسمون تاع لوبجيكتيف ويعطيك لا بويسونس تاع لا بويسونس تاع لوكيولار لا بليبار دي طون تكون 10. تما ميم لو كان ما يقولكش تكون 10 توجور. بار اكزومبل يعطيك غرونديسمون تاع لوبجيكتيف 40 بار اكزومبل، العدسة تكون عندها ان غروسيسمون تاع 40. يقولك اعطيني لا بويسونس ولا اعطيني لو غروسيسمون توتال. نتا كيفاش دير 40 فوا 10 ايغال ا 400. لو غروسيسمون توتال اي 400. فوالا تو سامبلومون. هاد ليماج هي صورة مجهرية تاع نسيج ملون. اكزامبل ديماج ميكروسكوبيك دو تيسي كولوري، يعني نسيج ملون. رانا نشوفو الالوان هذو. النسيج هذا استعملنا دي كولوراسيون ليماتوكسيلين ايوزين دي تيوب كوليكتور دو غان. واش معناتها؟ استعملنا دي كولوراسيون اللي هي ليماتوكسيلين ايوزين يمد لا كولور غوز،
اللي رانا نشوفو فيهم سي لو نوايو، و ليماتوكسيلين هي اللي راهي تمد لا كولور فيولي. فوالا، وهذو لي تيب كوليكتور جايين في لو غام، جايين في الكلى، في الكلاوي تاع الانسان، في الكلية تاع الانسان. فوالا، هذو لي تيوب. ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون، المجهر الالكتروني ا ترانسميسيون، لو ام او تي. كاين ام او تي وكاين ام او بي. comprend un canon à électrons porté à une haute tension de 100 000 volts. واش معناتها؟ عنده قناة تاع الكترون، قناة قناة ولا اون سورس تاع لي زيليكترون، هي اللي تنشر الالكترونات. فوالا، بورتي ا اون هوت تونسيون، الشدة تاعها توصل حتى ل 200,000 فولت. يعني شغل هنايا تفهم بلي تبدا تفهم بلي الميكروسكوب الكترونيك كبير على الميكروسكوب فوتونيك. فوالا. Un tube à vide, pompe à vide, comportant une série de lentilles électromagnétiques. Voilà. وش قال لك ان تيوب فيد؟ كاين ان تيوب، هذا لو تيوب، هذا كومبلي، هذا هذا اللي نعيطولو ان تيوب. ان تيوب فيد فيه لي لونتي، فيه عدسات جايين اكوتي او بيريفيريك تاع لو تيوب افيد. فوالا. اون غريل بورت اوبجي، كاين اون غريل، كاين شغل كاين كوم سي اون بلاص هكذا تجي كاري، بورت اوبجي ولا مانس. فوالا. un écran fluorescent relié à une plaque photographique. واش معناتها؟ كاين ايكرون، شاشة هكذا، شاشة تكون مرتبطة بالاورديناتور، بالميكرو، relié avec une plaque photographique. plaque photographique نلقاوها داخل، تكون داخل اسمه، تكون écran fluorescent relié à une plaque photographique. l'écran هذا fluorescent هذا نشوفو منه ليماج، نشوفو ليماج اللي رانا نوبسيرفيو فيها. دونك هذا الميكرو فلوريسون يكون l'écran fluorescent يكون اون كولور بيان سور، ماشي كيما ميكروسكوب اوبتيك نوار اي بلون. فوالا. هادو هذا هو الميكروسكوب الكترونيك. هذا هو لو تيوب افيد. هاياك هنايا منين نوبسيرفيو، هنا هذاك شغل هاد البلاصه اللي لا بلاص دوبسيرفاسيون، منا نوبسيرفيو. وهنا كاين دي لونتي الكترومagnétique هنا في البيريفيريك تاع لو تيوب افيد هذا، و الي ليي باغ الي ليي مع ميكرو فلوريسون. فوالا. ميكرو فلوريسون واسمو و اون بلاك فوتوغرافيك. فوالا، باش تمدلنا لي ريزولطا. Le microscope électronique en transmission présente un certain nombre d'avantages par rapport au microscope optique. يعني المجهر الإلكتروني فيه مزايا زيادة بالمقارنة مع المجهر الضوئي. L'agrandissement des images peut atteindre 100 000 fois et plus. التكبير اللي نقدروا نتحصلوا عليه يوصل حتى ل100,000 خطرة، 100,000 مرة. وكي نجو نكومباروه مع الميكروسكوب اوبتيك ولا ميكروسكوب اوبتيك، نلقاو باللي الميكروسكوب اوبتيك يوصل حتى ل1000 حتى ل1500
1500 مرة ماكسيموم، وهذا يوصل حتى ل 100,000 فوا اي بلوس. تما دي فوا يوصل، دي فوا كاين دي غرونديسمون يوصلو حتى ل 400,000 فوا، حتى ل 400,000 مرة. La résolution de l'appareil avoisine les 0,2 nanomètres. Cependant, la taille du microscope électronique est nettement plus grande que celle du microscope optique. واش معناتها؟ القدرة تاع التكبير، لا ريزوليسيون ولا لا ريزوليسيون، ولا نقدروا نقول لها لو بوفوار دو سيباراسيون. فوالا، يعني بين شاك بوان و بوان واحد اخرى توصل تاع الميكروسكوب الكترونيك بيان سور توصل 0,2 نانومتر، والميكروسكوب اوبتيك قلنا توصل حتى 0,2 ميكرون. واش معنى 0,2 نانومتر؟ صغيرة بزاف على 0,2 ميكرون. La taille du microscope électronique est nettement plus grande que celle du microscope optique. واش معناتها؟ قالك تما شغل كي تجي تشوف بلي غوسيسمون هذا اللي تقدر لا ريزوليسيون اللي توصل لها الميكروسكوب الكترونيك هذه 0,2 نانومتر، شغل تعرف تستنتج باللي الحجم نتاع المجهر الالكتروني كبير بزاف على المجهر الضوئي. فوالا. Vu en microscopie électronique à transmission, une cellule de racine colorée à l'acide osmique. بالمجهر الإلكتروني نلاحظوا هذه الخلية الجذعية اللي ملونة بهذا لاسيد اوزميك. هذا سيتان كولوراسيون، سيتان كولورون. فوالا. هنا نشوفوا لا باروا سيلولير، لا باروا، لي بلاستيد داخل لا سيلول، لاباري دو غولجي، ريتيكولوم اندوبلازميك، ريبوزوم، نيكليول اللي يجي داخل النوايو، هايك نوايو كومبلي وهاوك نيكليول. كاين لا فاكيول، هادوك شغل كوم سي دي سيركل هكذا فيد، هكذا هما جايين فيد، بريسك فيد من الداخل لي فاكيول. و لي ميتوكوندري. فوالا. Microscope électronique à balayage comprend un canon à électrons فيه un canon à électrons اللي هو منبع تاع الإلكترونات، un tube à vide هذا هو، une grille porte-objet اللي نحطو فيها واش رانا حابين ندرسو، un circuit de balayage qui balaye la surface de l'objet par un fuseau très fin d'électrons. واش معناتها؟ un circuit de balayage qui balaye la surface comme si شغل بلي électrons شغل يباليو هكذا، يباليو ليشونتيون، يعني يروحوا هكذا من بعد يروحوا يدناو شغل كوم سي هكذا، كوم سي كي نكونوا بالام او بي، كي نكونوا بالميكروسكوب الكترونيك ابالياج، شغل لا سورس تاع لي زيليكترون شغل تروح وتعاود تولي، تروح وتولي وراهي تمشي، تطلع وتهبط وراهي تمشي اغوش ولا ادروات، راهي تمشي باش تجوز كاع على لي شونتيون اللي رانا نيتيديو فيه. تما باش تعطينا اون ايماج كي بالي لا سيرفاس دو لوبجي با ان فيزو تري فان d'électrons. فوالا. ان écran de télévision، écran اللي نوبسيرفيو منو ليماج فينال ولا ليماج اللي راهي تخرج لنا. فوالا.
La microscopie électronique à balayage permet d'obtenir des images de surface. المجهر الإلكتروني à balayage الماسح هو يمدلنا دي زيماج تاع دي سيرفاس تاع شغل مسطح، ماشي مسطح، شغل تاع السطح هكذا، ماشي كيما ا ترانسميسيون، ماشي كيما ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون comme si les électrons ils traversent, ils franchent, non ils franchent ماشي ils traversent. Les électrons ils franchent l'échantillon، يخترقوا l'échantillon باش يمدولنا شغل باش يمدولنا اون ايماج اوريزونتال فوالا تاع ليشونتيو، باش يمدولنا الصورة افقية تاع ليماج تاع ليشونتيون اللي رانا نيتيديو فيه. والميكروسكوب الكترونيك بالياج يعطينا شغل دي زيماج تاع سيرفاس تاع السطح هكذا، ونشوفوها اون 3 دي اون ريليف، ماشي كيما ترانسميسيون شغل نشوفوها ايماج ديريكت. هاوك هذا ام او بي، هذا سيت ان ام او بي، هاو غلي مع نيكرون فوالا. هذا سيت اون ايماج اوبسيرفي بلو ام او بي، بالميكروسكوب الكترونيك ا بالياج. راهي رانا نشوفو فيها بريسك اون 3 دي. وهنايا نشوفو كيفاش هنا نشوفو كيفاش زعما دوبوي لا سورس كيفاش يروحو لي زيليكترون، وكيفاش هذه لا سورس ديليكترون، هذا المنبع تاع الالكترون منين يجو الالكترونات، من بعد يجو يروحو لي كوندونساتور يكوندونسيها شغل يوريونتي هاد لي زيليكترون، كي يوريونتي هاد لي زيليكترون يزيدو هنايا يجو هكذا توجور كروازي، يروحو حتى لي لونتي دو لوبجيكتيف، يزيدو يهبطو لتحت ليشونتيون. هنايا لي زيليكترون ريتروفيرس فوالا شغل يجو هكذا، بعد يعاود يولو ماشي كيما الميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. في لو ام او تي لي زيليكترون يخترقوا ليشونتيون اللي رانا ندرسو فيه فوالا. مي في ابالياج نو، ابالياج لي زيليكترون شغل يجو يعاودو شغل كوم سي كيما الضوء، شغل الانكسار يصرالو هكذا، شغل يضرب في ليشونتيون، بعد يروحو لي زيليكترون يعاودو يطلعو، ما يخترقوش العينة فوالا. دون لا تكنيك دو ميكروسكوب الكترونيك ا بالياج، حنا لازم نعرفو بلي في الميكروسكوب الكترونيك ا بالياج لو ام او بي ما نقدروش نوبسيرفيو ديريكت ليشونتيون، ما نقدروش نوبسيرفيو ديريكت العينة، لازم نتريتيوها باش نقدرو نوبسيرفيوها. On recueille les électrons rétrodiffusés par l'échantillon observé plutôt que les électrons transmis. واش معناتها؟ نستقبلوا الإلكترونات اللي انكسرت من العينة plutôt que les électrons transmis. Voilà. L'échantillon à observer et à traiter de manière particulière. Il doit être recouvert par une couche de métal. واش معناتها؟ هذا l'échantillon اللي راح نيتيديوه لازم نتريتي دو مانيير بارتيكولير، نتريتيوه بطريقة خاصة اللي هي نديرولو اون كوش تاع لو ميتال، اللي هي التقنية هذه سي لومبراج، اسمها لومبراج ميتاليك فوالا.
Les grandissements obtenus sont généralement moins forts que dans la microscopie par transmission. واش معناتها؟ التكبيرات المأخوذة من هذا ال MEB تكون ماشي كبيرة بارابور ل MET، تكون أقل قوة وأقل تكبير من ال MET، من اللي نوبسيرفيوها في ال MET. فوالا. Mais les images obtenues montrent l'objet observé en relief 3D. واش معناتها؟ مي كيفاش كي نوبسيرفيو بال MEB ميكروسكوب الكترونيك بالياج، ليماج اللي نشوفوها ولا اللي نوبسيرفيوها تكون ثلاثية الأبعاد. يعني كي نشوفو أورغانيت نشوفوه كومبلي، نشوفو أورغانيت كومبلي، ما نشوفوش زعما غير ما نشوفوش هكذا كومسي ورقة برك، زعما نقولو راهي ورقة قدامنا ورانا نشوفو فيها. نو، مي بالام او بي نشوفو كومسي شغل نشوفوها اون غولييف en 3D شغل ثلاثية الأبعاد. فوالا. L'ombrage métallique permet d'analyser les surfaces avec une forte résolution au microscopie électronique à transmission. وشنو هنايا هذه لا تكنيك لومبراج ميتاليك تاع اللي نستعملوها قبل ما نوبسيرفيو ان échantillon في لو MEB في لو ميكروسكوب الكترونيك تاع بالياج. واش نديرو؟ un métal lourd évaporé à partir d'un filament ombre l'échantillon. وشنو l'échantillon اللي رانا حابين ندرسوه نحطوه فوق ان سيبور، من بعد في ليطاب دوزيام شغل نديرولها اون ايفابوراسيون بلي كربون باش تجينا من الفوق طبقة تاع الكربون. فوالا. من بعد كي تجي طبقة تاع الكربون لو ميلونج اكسبوزي ا ان سولفون اورغانيك كي ديسو ليشانتيون. واش معناتها؟ لو ليكيد اللي يكون داخل ليشانتيون، اللي يكون داخل ليشانتيون نديروه في ان سولفون اورغانيك، نديروه في محلول عضوي اللي يخرج السائل البيولوجي اللي راه داخل ليشانتيون اللي راح ندرسوه. يعني نعاودو un métal lourd évaporé à partir d'un filament ombre l'échantillon، يعني يكون عندنا échantillon ندرسوه نحطوه فوق ان سيبور، من بعد نديرو له évaporation avec le carbone. لو كربون شغل يرجع لا سيرفاس اللي من الفوق، يرجعها ريجيد، يرجعها بلو فور، يرجعها فور، يرجعها سوليد. من بعد نحطوها في ليشانتيون، نحطوه في ان سولفو اورغانيك اللي ينحي لو ليكيد ولا لو تيسيلير تاع ليشانتيون اللي رانا ندرسو فيه. من بعد لو مولاج لافي ديبوزي سور لا غريل داناليز، من بعد يولي واجد لا سيرفاس اللي رانا حابين ندرسوها. فوالا. برينسيپ دو فونكسيونمون دي ميكروسكوب، مبدأ عمل لي ميكروسكوب. Deux types d'observation sont réalisables au microscope. طريقتين تاع الملاحظة اللي نستعملوهم في المجال. L'observation par transmission pour le microscope photonique et le microscope électronique à transmission, ou l'observation par réflexion نشوفوها في لو MEB في الميكروسكوب الكترونيك ابالياج. يعني هذو طريقتين تاع الملاحظة. فوالا. Observation par transmission. L'échantillon est traversé par des photons ou des électrons. في l'observation par transmission العينة اللي رانا ندرسو فيها يكون جاز عليها دي فوتون ولا دي إلكترون.
Voilà. Les lentilles de verre, microscope photonique, ou les lentilles électromagnétiques, le microscope électronique à transmission, permettant l'obtention d'une image qui est reprise par l'oculaire, microscope photonique ou l'écran fluorescent. واش قالك هنايا؟ العدسات اللي مخدومين بالزجاج في المجهر الضوئي ولا المجهر الالكتروني ولا لو ام او تي، ميكروسكوب الكترونيك ترانسميسيون، يخلينا ندو دي زيماج بلوكولار بيان سور ولا بليكران فلوريسون. Les lentilles de verre, microscope photonique ou les lentilles électromagnétiques permettent l'obtention d'une image qui est reprise par l'oculaire ou l'écran fluorescent. Voilà, le MET ou le MP ou le MO, microscope photonique ou le microscope optique, nous donne des images l'oculaire ou l'écran fluorescent ou l'écran fluorescent. Voilà. L'observation par réflexion. Seuls les électrons émis par la surface de l'objet seront utilisés pour la formation de l'image sur l'écran. يعني غير في l'observation par réflexion، يعني غير الالكترونات اللي استعملناهم اللي قاسوا لوبجي اللي رانا نقراو فيه، هما اللي يكونوا الصورة اللي تخرج لنا في ليكرون. فوالا، اللي تخرج لنا في ليكرون اللي راه ليي باغ لو ميكروسكوب. فوالا. Les constituants d'un microscope optique. La partie mécanique d'un microscope optique comprend principalement مختلف les constituants. شغل الميكروسكوب اوبتيك راح نقراوه، راح نشوفوا لي كونستيتيون تاع ميكروسكوب اوبتيك. لا بارتي ميكانيك، الجزء الميكانيكي ولا نقدروا نقولوا الجزء ميكانيكي. فوالا. كاين لو ستاتيف composé d'un pied et d'une potence. Le statif c'est منين نرفدو le microscope optique، نرفدوه من لو ستاتيف، نحطو يد في الستاتيف، هي اللي جايه من الفوق هكذا، تجي من اللور، و لو بي ولا لا بوتونس تجي من التحت، هذو يد نحطوها. فوالا. لا بوتونس سي هذه، هاي ليك قالك لو ستاتيف كومبوزي دان بي اي دون بوتونس. لو ستاتيف سي هذا كامل اللي راهو جاي من اللور ومن التحت، هذه سي اون بوتونس ولا سي ان بيي سي ان بيي ولا ستاتيف، وهذه سي اون بوتونس. حنا كي نرفدو لو ميكروسكوب اوبتيك، كي نكونو في لابوراتوار نستعملو ميكروسكوب اوبتيك نرفدوه من يد تكون هنايا في لابوتونس، ويد تكون تحت ستاتيف، تكون تحت لو بي. فوالا. كاين لا بلاتين بورت اوبجي سورمونتي دان شاريو غيد اوبجي. لا بلاتين بورت اوبجي هي هذه هنايا، وين نحطو لا لام اللي فيها العينه، هذه هي بورت اوبجي، بلاتين بورت اوبجي. قالك بلاتين بورت اوبجي سورمونتي دان شاريو غيد اوبجي، فيها ان شاريو هذا جاي بالحديد او ميتال، شغل نفيكسيو به لا لام اللي نفيكسيو به لا لام. فوالا. هذا سي ايموبيليزي، شغل يمشي، هذا ماشي فيكس ولا هذا الشاريو دو فيكساسيون هو اسمه دو فيكساسيون، تسمى نفيكسيوها كيما حبينا على حساب حنا كيفاش نسحقو لا لام وين تكون. فوالا. لو تيب بينوكولار. لو تيب بينوكولار سي هذا اللي جاي تحت لوكولار، هذا هو لو تيب بينوكولار.
كاين لو ريفولفي بورت اوبجيكتيف. هذا ريفولفي بورت اوبجيكتيف ولا توغال بورت اوبجيكتيف. هذه توغال باسكو الدور، هذه نقدروا ندوروها باش نبدلو، باسكو حنا لوبجيكتيف تاعنا يوبسيرفيها ولا يلاحظها غير اوبجيكتيف واحد. دونك هاد توغال باش نبدلو لوبجيكتيف. كاين لي فيس ماكروميتريك اي ميكروميتريك دو ميز او بوينت. دو ميز او بوين واش معناتها؟ هادو لي فيز ميكروميتريك هنايا، هذا فيز ماكروميتريك هذا الكبير ماكروميتريك، هذا باش يطلع هاد لابلاطين بورت اوبجي، يطلعها بلو رابيد ويهبطها بلو رابيد. بيه بيه شغل الدور هكذا تطلع تعاود تدور لانفاس تهبط. و لو فيس ميكروميتريك هذا صغير، هذا يطلع غير بالعقل، هذا كان تريح عام وانت تدور ما يطلعش، يا ربي يطلع ان سنتيم. شغل هذا باش ماكروميتريك باش نحكمو لي شونتيون، باش نقربو لي شونتيون كيما يعاوننا، من بعد كي نشوفوه ولا فلو نريغليو لو ريغلاج يبقى بهذا لو فيس ميكروميتريك. هذا الديس تما نفوتو في الماكروميتريك، يا نطلعو يا نهبطو نشوفو لي شونتيون وين يكون بريسك مليح، تكون ليماج بريسك باينه. حنا ليماج ماهيش رايحه تتسقم منا بالماكروميتريك بلو فيس ماكروميتريك ديريكتومون، لازم نستعملو لو فيس ميكروميتريك ابخي كي تكون ليماج فلو باش نريغليوها لو ريغلاج الاخر. فوالا هاوليك لوكولار دو ريغلاج ديوبيتريك. لوكولار اللي نديرو فيه عيننا و نوبسيرفيو لي شونتيون. غليسيير دو ريغلاج دو ليكارتمون انتربوبيلير. واش معناتها؟ غليسيير هذيك شغل تمشي باينه بلي غليسيير باينه بلي تمشي. دو ريغلاج دو ليكارتمون باش نريغلو ليكارتمون على حساب باسكو لوكولار لي زوكولار ماشي جايين فيكسي، سا ديبون كل واحد شحال كاين اسباس بين عين وعين، كل واحد كيفاش عنده شحال عنده ليسباس. دونك شغل ا ريغلاج هذه سي اون غليسيير. 3 تيوب بينوكولار جاي تحت لوكولار. 4 لا بوتونس. لا بوتونس اللي نرفدو منها لو ميكروسكوب اوبتيك. توغال بورت اوبجيكتيف. 5 هذيك ندورو بيها لي زوبجيكتيف باش نبدلو لوبجيكتيف. فوالا 6 vernier de positionnement avec vis de déplacement bidirectionnel du chariot. واش معناتها؟ 6 شغل جايه حديده هكذا طويله نمشو بها البورت، نمشو بها لا بلاتين بورت اوبجيكتيف. فوالا على حساب حنا كيفاش يعاوننا باش نقدروا نوبسيرفيو. كاين 7 شاريو دو فيكساسيون دو بوزيسيونمون دو لا لام بورت اوبجي. 7 نفيكسو بها لا لام فوق لا بلاتين بورت اوبجي. فوالا 8 بلاتين بورت اوبجي. لا بلاتين بورت اوبجي اللي نحطو فوقها لا لام تجي جوست تحت لي زوبجي تحت لوبجيكتيف. 9 فيس ماكروميتريك دو ميز او بوين هضرنا عليه باش يطلع رابيد ويهبط رابيد لا بلاتين بورت اوبجيكتيف. لا بلاتين بورت اوبجي باردون. كاين الفيس ميكروميتريك اللي جاي صغير قدامه، هذاك باش كي تكون ليماج فلو باش نريغليوها. فوالا كاين فيس دو ريغلاج دو لا هوتور دو كوندونسور 11 هذه نريغليو بها لو كوندونسور. لو كوندونسور هو اللي يوريونتي لي فوتون في الميكروسكوب اوبتيك. و في الميكروسكوب اوبتيك كاين كوندونسور هو اللي يوريونتي لي فوتون، هو اللي يوجه لي فوتون باش
يوجه لي فونتون باش يجوزو يكروازيهم كوم سي باش يجوزو على لي شونتيون. فوالا. كاين 12 بي. بي اللي هذا اللي جاي من تحت هذا. فوالا.